سي سي سي. مي مي مي. انا اسمي سندباد، انا اصلي من بغداد. عيني هالخلفة. ليكو يا أمي. نعم يا ماما. بكره ما بتجيبوا شيء، بعرفكن عطالين بطالين، جيكم الفقر أمعكن ولا ليرة. ما بدي لا جاتو ولا هدية. ليش شو في بكره؟ لك حمار، بكره عيد الأم. ولا أنا والله ما كنت بعرف. والله اللي بيجيب منكم بكره هدية أو شيء بدي ألعن بيو في شحاطة، مو بيناتنا هي الأمور. ماما طه. عيونك. بحبك كثير. بخير روحك. ماما احكي لنا شي حكاية. ولك تكرم عينك، تعالوا لأحكي لكم عن قصة أبوكم عزاء، الله يرحمك يا عزاء. اسمه عزاب لأنه كثير كثير تعذب لحتى أنا وافقت عليه. هذا كل العالم بتعرف إنه رحتوا على شوي بدكم تطلبوه من بيت أهله. يعني أنا كذابة؟ لا ماما مو كذابة. لا لا يعني. أنا كذابة يعني. لا يكون والله بكرة اللي بيجيب منكم هدية بدي أحبسه بغرفة الفيرة. مو بيناتنا يا أمي، مو بيناتنا، والله هاللمة عندي بتسوى هدايا الدنيا كلها. الله يخلي لي إياكم، الله يخلي لي إياكم. لشو يجيبوني؟ لا لشو؟ بعد ولا شيء، انا حكيني شحيتها يا اولاد الكلب، استكترتوها علي، لك لفحه صوف على القليله انا رضيانه، بعد حكيني انا طفشه، انا هيجه، انا رايحه. ماما لا تبكي، الله يرحمه. شو دخلها ستي؟ صارت عظامها مكاحت ستي. لكن ليه عم تبكي؟ لانه ما معي مصاري والدنيا اخر شهر. ماما لا تزعلي لانه ما جبت لك هديه. لا ليش لا ازعل؟ شو انا ام انا؟ انا ام انا فلبينيه هون، انا سريلانكيه، خدامي، لفايه، اشطفي، امسحي، كنسي، جلي، حفظي، هاتي، جيبي، خدي، انا ام انا، انا ماني ام. انا جبت لك هديه، قصدي كتبت لك قصيده. قصيده؟ اعطيني شهاده تقدير او مرحى بالمره يعني. شو بحاجة؟ ربي وتعبي بعدولي يا حسرتي على حالي. اويها ولما كنت شقراء، اويها وهلا قد البقرة، اويها وخلفت جازولة، اويها وحدة بهينة وواحد ابي يقرا. حنينة وكل كتيبة، يا ربي خلي.